بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام عليكم إخوتي الطلبة، كيف حالكم؟ كيف الصحة؟ درسنا اليوم 85، وموضوع درسنا الأزمنة والأوقات، ولكن هناك أسئلة وأجوبة حول هذا الموضوع، فسنأخذ هذه الأسئلة والأجوبة. فتعالوا إلى هذا الدرس المفيد والممتع، حيث نتعلم إن شاء الله الجمل الجديدة والمعاصرة حول الزمن. بسم الله الرحمن الرحيم. أسئلة وأجوبة حول الموضوع. قال أحدهما: متى يغادر أبوك مدينة كراتشي؟ ها هنا فعل جديد، غادر يغادر، بمعنى ترك المكان. أنا في كراتشي، أنا أغادر كراتشي وأذهب إلى بشاور. أنا أغادر، میں چھوڑتا ہوں اور جگہ سے رحلت کرتا ہوں. طیب، نقل مکانی. فغادر یغادر معناہ کسی جگہ کو چھوڑنا اور وہاں سے چلے جانا، کوچ کرنا. متى یغادر، متى کب، یغادر ابوک مدینة کراتشی، فقال سوف یغادر. نحن درسنا سوف معناه عن قریب ان شاء الله، بعد قلیل، بعد ایام قلیلة. سوف یغادر أي من یغادر الأبو. سوف یغادر أبی، میرے والد صاحب. سوف یغادر أبی بعد يومين إن شاء الله. فهذا سؤال وجواب، وطبعا بعد يومين هذا من الزمان. نحن قلنا أسئلة وأجوبة حول الموضوع. ما هو الموضوع؟ الموضوع عندنا الأزمنة جمع زمان والأوقات، فستأتي مثل هذه الأسماء التي لها علاقة بهذا الموضوع. بعده ثانيا هو سؤال ثاني: متى اشترى أبوك؟ اشترى فعل جوربيك هذين، جوربيك المفرد جورب، جورب واحد. وإذا قلنا التثنية فنزيد الألف والنون، جوربان اثنان. طيب، فهناك متى اشترى، اشترى يشتري، خريدنا. متى اشترى أبوك جوربيك هذين، هذين جوربين متى اشترى؟ فالجواب هنا اشتراهما، اشتراهما أمس. أمس كذلك من الزمان، أمس گزشتہ کل، غدا يعني آئندہ کل، أمس غدا. أنا ذهبت بالأمس إلى الملعب أو إلى المدرسة، أما اليوم فلا أذهب، وغدا لا أذهب. فقال اشتراهما أمس من أحد المحلات التجارية. المحلات جمع محل، والمحل بمعنى الدكان. من أحد المحلات التجارية. قال قبل كم يوما ذهبت إلى أسواق الجملة. طيب، أسواق الجملة يعني أسواق هي تكون عادة يوم واحد في الأسبوع، كما نقول ہفتہ بازار. فقبل كم يوما، کتنے دن پہلے. قبل كم يوما ذهبت أنت إلى السوق، إلى أسواق الجملة. فقال ذهبت إليها، إلى أسواق الجملة قبل 3 أيام. فثلاثة أيام من الأزمنة والزمان. سؤال آخر: متى تنتهي الحصة؟ أي في أي زمان وفي أي وقت. الأزمنة والأوقات. متى تنتهي، انتهى ينتهي. أنتم درستم معنى انتهى. مثلا أنا أقول انتهى الوقت يا أخي، تعالوا نذهب إلى المسجد. انتهى الوقت، تعالوا، تعالى، تعالى، تعالوا، آپ سب آئیں. نذهب، چلتے ہیں، إلى المسجد. فمتى تنتهي الحصة، پیریڈ کب ختم ہوگا؟ فقال ستنتهي الحصة بعد ربع ساعة. ربع ساعة بمعنى 15 منٹ بعد. ربع يعني چوتھائی حصہ. عندنا ساعة مثلا، في ساعة 4،
ربع الأول، ربع الثاني، ربع الثالث، ربع الرابع. فهذا الربع بمعنى 15 منٹ، 15 منٹ، 15 اور 15 ایک گھنٹہ. فبعد ربع ساعة. ثم سؤال أين كنت، آپ کہاں تھے؟ عندما وقع الحادث المؤسف. الحادث المؤسف بمعناه ایسا واقعہ جو انسان کو غمگین کر دے. الحادث بمعنى الواقعہ، یعنی حدث اصطدام، ایکسیڈنٹ ہو گیا، حدث اصطدام. او سقطت الطائرہ، جہاز گر گیا، سقطت سقوط. فهمنا؟ سقطت الطائرة. فمثل هذا الحوادث وقع الحادث المؤسف الذي يحزن محزن. فقال كنت آنذاك، اس وقت میں تھا، على قارعة الطريق، راستے میں تھا. كنت آنذاك، اس وقت میں تھا. آنذاك هذا هو الزمن، في ذلك الوقت وفي ذاك الزمن كنت على قارعة الطريق. فهذا هو بعض الجمل، سنستزيد. ماذا تريد أن تفعل غدا؟ فالغد كذلك زمان، الزمان الآتي يعني غدا. ماذا تريد، آپ کیا چاہتے ہیں؟ ان تفعل، کہ آپ کریں، غدا. امسی زرت عمتی. تعرفون العمہ؟ عمہ معناها چاچی، اما العم چاچو، العم. هذا عمي وهذه عمتي. فقال امسی زرت، میں نے زیارت کی تھی اپنے چاچی کی. والیوم ازور خالتی، اليوم ازور، سأذهب لزيارة خالتي، وغدا سأزور جدتي. فانظر، امس، اليوم، غدا. امس، اليوم، غدا، آئندہ کل. فهذه الأزمنة الثلاثة أيضا. بعده سمعت أن غدا إضراب. إضراب معناه ہڑتال. سمعت، میں نے سنا ہے، أن غدا إضراب، کل ہڑتال. فهل هذا الخبر مؤكد؟ فهل هذا الخبر وهذه هذا الإعلان مؤكد؟ مؤكد بمعنى پکی بات ہے. مؤكد، الكلام المؤكد یعنی پختہ بات. فقال هل هذا الخبر وهذا الإعلان مؤكد يقيني وأنت متيقن، أنت على يقين أن هذا الخبر؟ فقال لا يا أخي، لا يا أخي، هذا الخبر غير مؤكد، یہ کوئی یقینی اور پختہ بات نہیں ہے، غیر مؤکد، بل هو اشاعہ، بس وہ ایک چلی چلائی بات ہے. اشاعہ، اشاع یشیع، یعنی چلی چلائی بات یا منہ بولی بات، کسی نے بھی کہہ دیا. طیب، فبل هو اشاعة عامة ليس من الحقيقة في شيء، ليس بحقيقة. فقال متى ستحلق ومتى ستقصر شعر رأسك؟ إما أن نقول ستحلق، حلق يحلق، حلق کرنا، حلق. والحلق لا يكون إلا بالموس، الموس بليد. متى ستحلق رأسك أو شعرك؟ فهنا معنى حلق کب کرو گے. متى ستقصر، بالوں کو چھوٹا کب کرو گے. قصر يقصر تقصير، وحلق يحلق حلقا. محلقين رؤوسهم ومقصرين لا تخافون، هكذا في القرآن. فشعر رأسك متى تقصر؟ فقال سأحلق أو سأقصر شعر رأسي، میں انشاءاللہ قریب میں ہی یا تو حلق کروں گا یا بال چھوٹے کراؤں گا. شعر رأسي غدا انشاء الله. طيب، بعده سؤال. في أي حصة مادة الحديث؟ مثلا الحصة الأولى، الحصة الثانية، الحصة الثالثة. في أي حصة؟ مادة أي فن الحديث. فقال مادة الحديث في الحصة التي تلي هذه الحصة، في الحصة التي تأتي بعد هذه الحصة التي نحن فيها. نحن الآن في حصة الفقه، وبعد هذه الحصة حصة الحديث أو مادة الحديث. فهذا ولا يلي، ولا يلي
بمعنی اس کے بعد اسی کا حصہ ہے. عفواً متى ترد علی کتابی، رد یرد رد کرنا، واپس لوٹانا. رد علی، رد زید، رد زید علی الفلوس، زید نے میرے پیسے واپس لوٹا دیے. رد. انا رددت الیہ، انا رددت الیہ الجوال، میں نے اس کو موبائل واپس دے دیا. رددت علیہ الجوال. فہمنا؟ رد یرد واپس لوٹان. فقال متى ترد علی کتابی، قال سأرده عليك بعد هنين، بعد هنيهة أي بعد بضع دقائق أو بعد وقت قليل، بعد برهة من الزمن، بعد الدقائق القليلة، بعد برهة من الزمن، انتظر. ثم متى يرجع أبوك، رجع يرجع أي متى يعود، متى يعود کب لوٹیں گے، ابوک من اداء فریضة الحج. فهناك فریضة الحج أنتم تعرفون الحج فرض على المسلم الذي يستطيع أداء الحج، الذي يستطيع جس کے پاس استطاعت ہو. فقال له سوف يرجع الأحد المقبل، الأحد المقبل آئندہ اتوار، الأحد المقبل أو الأحد الآتي أو الأحد القادم كما درسنا سابقا. سوف يرجع الأحد الذي بعد القادم، سيرجع بعد غد کل پرسوں لوٹے گا، بعد غد پرسوں، یعنی اذا قال سيرجع غدا تو مطلب یہ تھا کہ کل لوٹیں گے، لکنہ قال سيرجع بعد غد. ثم ماذا رأيت البارحة، انت ماذا رأيت شاهدت البارحة في منامك، آپ نے کل گزشتہ رات خواب میں کیا دیکھا. المنام، المنام خواب. لأنك تنام، نام ینام، تنام فی اللیل آپ رات کو سوتے ہیں. انا انام مبکرا میں جلدی سوتا ہوں. انت لا تنام مبکرا آپ جلدی نہیں سوتے. فقال ما رأيت البارحة، ماذا رأيت؟ فقال رأيت البارحة في منامي خواب میں حلما مخیفا، بہت یعنی مخیف اور بہت خوف زدہ کرنے والا. مخیفا کابوس، کابوس انتم تعرفون یعنی فی الرؤیا الانسان یجد شیئا علی صدره، جب انسان سیدھا لیٹتا ہے تو رات کو کبھی کبھار ایسا خواب ہوتا ہے کہ اس کے گلے پر کوئی چیز اس نے اس کو گلے کو دبا رہا ہوتا ہے، اس کو کابوس کہتے ہیں. فکابوسا مخیفا ایک ایسی چیز جس نے میرے گلے کو پکڑا تھا. تو مخیف بمعنی گھبرا دیں. اخاف یخیفو، اخاف یخیفو گھبرانے والی چیز. اخافنی الرجل آدمی نے مجھے ڈرایا. اخافنی الظلام مجھے اندھیرے نے ڈرایا. اخافنی الاسد مجھے شیر نے ڈرایا. اخاف فمخیف بمعنی ڈرا دینے والا خواب. متى عاد ابوک من سفرہ آپ کے والد سفر سے کب لوٹے. قال عاد ابی من سفرہ قبل الامس کل سے پہلے. قبل فترۃ وجیزہ، قبل فترۃ مختصرہ، وجیزہ مختصرہ، قبل مدۃ قصیرہ قلیلہ. فی ایۃ ساعۃ من اللیل تنام، انت متى تنام فی ایۃ ساعہ، فہذا من الزمن، ساعۃ ساعات. فی ای ساعۃ تنام فی اللیل. قال انام عادۃ عام طور پر میں سوتا ہوں فی الساعۃ الحادیۃ عشرہ بعدما اکمل جمیع واجب، بعدما اکمل بعدما اتم، اتم یتم جمیع واجباتی اپنے تمام کام پورے کر کے میں سو جاتا ہوں. هذا الدرس يكفي اليوم، سنأخذ الجمل الزائدة إن شاء الله والمفيدة في الدرس الآتي. والسلام عليكم.